السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ كيف الحال؟ نخش بقى في آخر فيديو في سيكشن السيرفيسز في الكورس بتاعنا، واللي هنتكلم فيه عن السيرفيس سبسكرايبر تريت. والسيرفيس سبسكرايبر تريت دي عبارة عن هيلبر كده بيساعدك إن أنت تكريت السيرفيس لوكيتور اللي اتكلمنا عليه بالتفصيل في الفيديو اللي فات. طب ده بيساعدك ازاي؟ ده بيساعدك انك تخلي السيرفيس لوكيتور بتاعك more efficient، وفي نفس الوقت بيكون سهل في المينتننس، وان انت تتعامل مع السيرفيسز، مش بس ان هي تبعتها كاري، زي مثلا تعمل implement الفانكشن اللي هي get subscribed service وبس تبعتها كاري. لا، تعملها كأنها traits، تقدر تستخدمها كأنها different classes. طيب ده بقى نعمله ازاي؟ تعالوا نرجع على my own service locator. انا هنا بعمل implement للسيرفيس سبسكرايبر انترفيس، وقلت له هنا انا عايز الكونتينر، وهنا قلت له ابعت لي كل الحاجات دي، وهنا بعمل الاكشن. تمام. بس انا مش عايز اعمل كل الكلام ده، انا عايز اخلي كل سيرفيس من دول موجوده في فايل لوحدها، وقت ما احتاجها اقدر ان انا ابعتها كتريت. معنى كده معناها كده ان انا اي سيرفيس لوكيتور هحتاج فيه السيرفيس دي اقول له خد ضيف لي السيرفيس دي. معنى كده ان السيرفيس دي هتبقى موجوده لما انادي عليها، ومش هتبقى موجوده لما ما استخدمهاش. ده نعمله ازاي؟ لو شلت انا كل السيرفيسز دي او كل الفانكشنز دي كده، تمام، طبعا هيديني ايرور ويقول لي ان انت لازم تعمل امبلمنت الفانكشن اللي موجوده داخل السيرفيس سبسكرايبر انترفيس. فاجي هنا اقول له لا يا عم الحاج، انا مش عايز اعمل امبلمنت. اقول له هنا use service subscriber trait. السيرفيس سبسكرايبر تريت دي عامله هي جوه امبلمنت للفانكشن اللي موجوده داخل السيرفيس سبسكرايبر انترفيس. فتعالوا نخش مثلا على السيرفيس سبسكرايبر تريت دي ونشوف. هتلاقي هنا عامله اوريدي امبلمنت لجيت سبسكرايب سيرفيسز، وبترجع لك اري عادي جدا. عشان كده الايرور اللي هنا خلاص راح. طيب انا هنا بقى عايز اعمل ايه؟ انا عايز اعرف السيرفيسز بتاعتي اللي انا عايز اعملها ليزي لودنج وتضاف في اللوكيتور بتاعي على انها functions. فاجي هنا اقول له مثلا private function، تمام، first action. تمام. first action دي هقول له this container، طبعا الكونتينر ده جاي من التريت. تمام. اقول له هنا get مين بقى. لازم نعرف حاجه مهمه قوي، ان السيرفيس سبسكرايبر تريت دي بتمكنك او بترجع لك سيرفيسز او سيرفيس لوكيتور في كل الفانكشنز اللي موجوده في الكلاس ده اهو. تمام. متضافه كلها جوه السيرفيس لوكيتور بتاعك، بحيث ان الاي دي هو الميثود نيم. الاي دي هو الميثود نيم بتاع الايه، بتاع السيرفيس دي. يعني يعني كل الفانكشنز اللي انت تضيفها هنا بالمنظر ده ما يكونش فيها return، قصدي ما يكونش فيها arguments، ويكون فيها return type. هي بترجع لك service locator. السيرفيس لوكيتور ده بيلم لك كل الفانكشنز دي في سيرفيس لوكيتور جاهز، كأنه كده بيقول لك كل السيرفيس دي مع بعض كده يضيفها في سيرفيس لوكيتور ويبعته لك مع السلامه، انت تقدر تستخدمه بدل ما انت تضيفهم في array. تمام. فانا هنا عشان اعرف السيرفيس بتاعتي لازم اخلي مفيش argument، وفي نفس الوقت لازم هنا اعرف التايب هنت. والتايب هنت بتاعه او الريتيرن تايب لازم يكون لازم يكون هو الكلاس نيم بتاع السيرفيس بتاعتي. فاجي هنا اقول له ان التايب او الريتيرن تايب بتاعي يكون first action service. وهنا زي ما قلنا ان الاي دي لازم يكون الميثود، عشان كده هنا اقول له انا عايز الميثود. تمام. ده معناه كده؟ ده معناه ان السيرفيس سبسكرايبر تريت هتشوف الفانكشن دي كده، تروح واخداها على طول، عامله لك سيرفيس. السيرفيس دي نوعها first action service، وهيضيفها في السيرفيس لوكيتور ويخليها متاحه تقدر تستخدمها في اللوكيتور بتاعك. تمام. طب انا عايز اعمل نفس الكلام، اقول له هنا طبعا return. عايز اعمل نفس الكلام للسكند والثيرد، اقول له ده السكند ودي الثيرد. خلي بقى كده نظبط الدنيا دي كده. اقول له هنا مثلا public function، تمام، do action. do action دي مثلا اقول له ان هي بتاخد النيم. تمام. بتاخد string النيم. تمام. السترنج النيم ده، تعالوا مثلا نعمل switch case على السترنج ده. اقول له هنا النيم. switch case دي فيها 3 cases. case number 1 اللي هي لما يكون case مين first action service class، تمام، يعمل return، تمام، this mean first action. تمام. ونفس الكلام لو خدت ده كده copy وجيت هنا قلت له يا عم الحاج اديني كيس تانية، ونفس الكلام
اديني كيس تالتة. تمام، بس بدل هنا الفيرست قلت له second action service، وجيت هنا قلت له third في ايه هنا قلت له third action service، وهنا بدل first قلت له third action، وهنا بدل first قلت له second action. تمام تمام كده الفانكشن بتاعتي خلصت. تمام، كل دي الفكره ان انا عملت ايه، عملت الفانكشن دي اللي هي دو اكشن، وكل اللي هي تعمله ان هي هترجع لي انهي سيرفيس، ولكن انا هنا ما عرفتش بقى ايه الاري بتاعي، خليت كل الموضوع ده يتم داخل السيرفيس سبسكرايبر تريت. ولو جيت هنا بقى عدلت الفانكشن بتاعتي، بدل جيت اكشن شلت دي كده. تمام، بدل جيت اكشن خليتها دو اكشن. تمام، دو اكشن وبعت لها النيم، ونشوف هنا ايه اللي هيحصل. لو جيت هنا قلت له ريفرش، تلاقي مفيش اي تغيير خالص حصل، مفيش اي تغيير مع اني غيرت في الامبلمنتيشن، ولكن النتيجه هي هي. طيب لو جيت هنا بقى نزود الموضوع شويه ونخلي كل سيرفيس فيه تريت لوحدها، فاجي مثلا هنا في السورس واعرف دايركتوري جديد. تمام، traits. اوكي، واجي هنا اقدر ان انا اعمل كلاس جديد، بس مش هيكون بقى كلاس، هيكون trait، واجي هنا اسميه first action aware. اوكي، first action aware ده يعني ايه؟ يعني انا عايز ان السيرفيس لوكيتر بتاعي ده تبقى جواه الفيرست اكشن سيرفيس. تمام، فانا كل الفكره بقى مش هعمل فانكشن جديده او ان انا هضيفه جوه الاري معين، لا، انا كل الفكره ان انا هقول له هستخدم الايه، استخدم التريت الخاص بالفيرست اكشن تريت. تمام، واجي هنا اروح رايح على الماي اون سيرفيس لوكيتور، واجي هنا اقول كنترول اكس اخدها كلها كده واضيفها هنا في التريت بتاعي. تمام، طبعا هنا هيقول لي كونتينر، ولكن مفيش مشكله خالص لان التريت دي هتستخدمها فين؟ هتستخدمها داخل الماي اون سيرفيس لوكيتور. تمام، لكن في حاجه مهمه هنا، هنا انا بجيب الميثود لما كانت الفانكشن داخل نفس الكلاس، ولكن هنا طالما اتحولت لتريت لوحديها مستقل بيها، فهنا الميثود هترجع لي ايه؟ هترجع لي الكلاس اللي هو التريت نفسه، او الكلاس نيم يعني بتاع التريت نفسه. فانا هنا بقى مش هينفع اعمل الميثود، اقول له هنا لا يا معلم ابعت لي الكلاس. تمام، ايوه ابعت لي الكلاس وزود عليه مين؟ تمام، وزود عليه مين؟ الفانكشن. تمام، هنا هضيف دي كده اقول له كده الفانكشن. اوكي، فده هو التريت، بسيطه جدا. كل الفكره ان انا عملت تريت وضفت فيها first action aware، وقلت له هنا الفانكشن نفسها، وشلتها هنا منين؟ من الماي اون سيرفيس لوكيتور. نفس الكلام بالظبط، اقول له هنا مثلا كوبي، او نعمل واحده جديده كمان، اقول له هنا second action. تمام، aware. تمام، ده نفس الكلام بس المفروض دي تبقى trait، انا غلطت وخليتها class، هنغيرها المرة دي نخليها trait، وهنا اقول له third action aware. اوكي، دي عبارة عن trait، واجي هنا في السكند، اجي هنا اقول له يا باشا انت عبارة عن ايه؟ عبارة عن trait. اوكي، عبارة عن trait، واجي هنا في الفيرست action اشيل دي كده copy، واجي هنا اقول له يا عم الحاج غير لي دي. تمام، او يعني عشان ايه يبقى الموضوع اسهل الناس تفهم بالظبط احنا عايزين نعمل ايه، ناخد دي كده x ونوديها على الاكشن. تمام، نفس الكلام ناخد دي كده الثيرد x ونوديها على الثيرد تريت. تمام، نفس الكلام. تمام، وهنا ميثود وميثود، بس بدل بقى الميثود زي ما قلنا انا لازم اقول له ايه، اقول له كنترول كوبي واغير دي هنا، بدل اللاين ده خلي اللاين الجديد، وهنا نفس الكلام بدل اللاين ده خلي اللاين الجديد. تمام، ثيرد ومش عارف ايه، وجيت هنا انا مسحت كل الكلام ده، وجيت هنا ايه نفس الكلام، بس بدل بقى هنا ما اقول له بس استخدم لي السيرفيس سبسكرايبر تريت، لا، اقول له انا عايز اللوكيتور بتاعي ده يبقى اوير بالفيرست والسكند والثيرد اكشنز، من غير بقى ما اضيف بقى ولا جوه فانكشنز ولا اعرفهم في اري ولا الكلام ده. اقول له هنا ايه first action aware. تمام، والسكند action aware و third action aware. بس كده، بس كده شفتوا السيرفيس لوكيتور بتاعي بقى صغنون ازاي؟ تمام،
تعالوا نجرب كده، هنشوف نفس النتيجة ولا في مشكلة. عملنا ريفرش، تمام، لأن عمل برضو ريفرش ومفيش أي حاجة خالص. لو غيرت بس عشان الناس تتأكد إن النتيجة تمام يعني وشغلنا زي الفل، نيجي هنا مثلا وأقول المرة دي أنا عايز third action trait class، هو قصدي السيرفيس اللي هي third action service. لو جيت هنا وقلت له هل أنا عندي السيرفيس التالتة، يقول لي third action service. طب ده هيفيدني في إيه؟ النتيجة هي ولكن ده هيفيدني في إيه؟ هيفيدني بعد كده إن أنا مثلا لو عايز أعمل لوكيتور تاني. كل الفكرة إن أنا هعمل implement للسيرفيس سبسكرايبر انترفيس، واستخدم كل السيرفيس بتاعتي على انها تريتس. على انها تريتس دي هتفيدني ان انا وقت محتاج السيرفيس اقدر الاقيها، وقت مش محتاجها هتبقى ليزي لودد لانها جوه السيرفيس لوكيتور بتاعي، وهتتحمل على ايه؟ هتتحمل وقت بس محتاجها، والباقي هيبقى بروكسي. تمام. احنا كده خلصنا سيكشن السيرفيسز، كان سيكشن مهم جدا وشرحناه كله بالتفصيل. وان شاء الله نخش على السيكشن اللي جاي بقى، واللي هو هيكون ازاي بقى نستخدم السيرفيسز او اللي احنا اتعلمناه في السيرفيسز في الفاينل بروجكت بتاعنا، ونجيب شويه سيرفيسز كده ان شاء الله ونكمل بقيه الكورس. شكرا لكم جدا، واي اسئله وتعليقات انا موجود على السوشيال ميديا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.